السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى على قناة العلوي، على قناة عالم المعرفة على اليوتيوب، اللي كنتمنوا أنكم تشتركوا فيها باش يوصلكم إن شاء الله أي جديد. وإلى عجبكم الفيديو تبارطاجيو أو ديروا لايك، وما تنساوش الضغط على زر الجرس باش يوصلكم إن شاء الله أي جديد. فالكثير من الناس اللي كاين عندهم routeur modem ديال الويفي في الدار، كما كتشوفوا هذا روتور ديال اتصالات المغرب، كلكم كتعرفوه، الأغلبية تعرفوه. فهذا الروتور هذا كنا خديناه من اتصالات المغرب، لكن ما تيعطيش connexion هي هذيك مزيانه، ما تيخرجش connexion مزيانه كيف جاية، تيعطيها ضعيفة. وبالتجريب كنت كندير بعض الفيديوهات كنلوحهم في اليوتيوب وكان ضعيف. الا بغيتي دير تحميل فيديو او تنشر فيديو على اليوتيوب او شي موقع، يعني كتبقى تنتظر، كدير كتطرح الفيديو كتبقى تنتظر واحد المدة، ساعة، ساعتين، حتى 3 سوايع، وثقيل ثقيل ثقيل عاد كيدوز الفيديو او كيتم التحميل ديالو او كيتم نشره على اليوتيوب. فاضطريت انني نبدل هاد ال modem، routeur modem، ونجيب واحد اخر اللي نتوما كما غتشوفوا. هذا غتشوفوا الروتر، يعني من احسن الروترات اللي كاينين في السوق حاليا، اللي تيعطيكم ال connexion كما جاية كيخرجها لكم، يعني بواحد القوه، واحد ال qualité. كما غنوريكم الروتر هذا اللي خديت خدم ليا مزيان، هذا اللي كتشوفوا فيه بين يدي، بين يديا، ماشي هو اللي خدام به دابا. هذا كنت خدام به وحيدته، ما خدامش مزيان. غنوريكم الروتر اللي خدام به واللي هو اللي كيعطي connexion مزيانه. فكما كتشوفوا فهذا هو الروتر اللي كاين حاليا في الاسواق، كنصحكم باش تشريوه باش تقتنوه. هو TP-Link هذا كما كتشوفوا 300 ميجا بايت wireless ADSL modem router. فهذا روتر رائع كما كتشوفوا، هذا بالتجريب منين ركبتو جبتو، يعني ال connexion فيه طيارة، يعني كما تنقولوا بالدارجة المغربية طيارة، يعني مجهده، وتيخرج لكم connexion مجهده كما كجاية كيعطيها لكم. فهو روتر رائع، كنصحكم بشراء هاد الروتر هذا، يعني qualité شي حاجة مزيانه في السوق، هي هو اللي كاين حاليا في السوق كما كتشوفوا. هو هذا TP-Link. نصيحة لكم فاقتنوا هذا الروتر لانه فعال ورائع جدا، وال connexion ديالو او الانترنت ديالو قوي جدا، خدام به، يعني خدام به بالتجريب. دابا ملي تندير شي فيديو في اليوتيوب ولا شي حاجة، يعني احسن من الاول اللي شفتو ديال اتصالات المغرب. يعني هذا الفيديو كيمشي بواحد السرعة فائقة، وتتم انكم بامكانكم انكم تطرحوا اي فيديو في اليوتيوب او تنشروه بواحد السرعة بواحد اللائقة. وكذلك جربت عندي في الجهاز ديالي استقبال، عندي ال IPTV وال serveur، فال IPTV تقوي وتخدم بواحد السرعة بهذا الروتر اللي تيعطي ال connexion يعني بواحد الجودة، واحد القوة يعني كبيرة كما جاية كيخرج لكم. بعض المرات كما كاين روتورات بحال اللي وريتكم ديال اتصالات المغرب، بعض المرات كتكون ال connexion عندك فيها تقريبا عندك 8 ميجا بايت او 10 ميجا بايت، فهو تيخرج لك يلاه 4 ولا 5، يعني تينقص لك واحد 3 ميجا بايت ولا شي حاجة، يعني ما تعطيش لكم بواحد القوة. ولكن هذا كما جاية كما كيخرجها. فكنصحكم انكم تقتنيو هاد TP-Link كما شفتوا هذا. ف TP-Link فهو روتر رائع رائع جدا. وعلى فكرة، بالنسبة للناس اللي بغاو ياخذوه، ياخذوا هذا الابيض، ما ياخذوش الزرق. الزرق كنت خديته في شي جوج مرات بدلته، ولكن علاش المشكل فيه هو خدام تيعطي connexion مزيانه بحال هذا، ولكن هو المشكل اللي كان فيه واش من الشركة ولا ما عرفت. المهم، المشكل كان فيه او تيقطع، ماشي تيقطع، تيقطع في ال connexion، كيتقطع وكترجع في البلاصة. ولكن مني بدلت هذا وجبت هاد الابيض، فهذا خدام مزيان garantie، شي حاجة رائعة وخدام مزيان ما تيقطع ما والو، وال connexion فيه قوية قوية جدا. وكنتمنوا انكم تشتريوه وتقتنوه، عقلوا عليه. هو هذا TP-Link الابيض كما شفتوا. كنتمنى ان تكون الحلقة عجباتكم، وتكونوا استفدتوا وعرفتوا اش تختاروا واش تشريو من الروتر اللي كتبغيو تخدموا به. باش يخدم لكم مزيان، ما تبقاش عندكم مشاكل في ال connexion في الدار او الويفي. الى عجبكم الفيديو تبارطاجيو، ديروا like، وما تنساوش الضغط على زر الجرس وتشتركوا في القناة ديالي باش يوصلكم ان شاء الله اي جديد. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله وشرح اخر.